بسم الله الرحمن الرحيم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الغني العظيم سبحان الغني العظيم سبحان الغني العظيم سبحان الغني العظيم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان العزيز الغني سبحان العزيز الغني سبحان العزيز الغني. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الشافي الكافي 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 سبحان الشافي الكافي. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان رب العالمين سبحان رب العالمين سبحان رب العالمين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الخالق الرازق سبحان الخالق الرازق سبحان الخالق الرازق. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان العزيز الوهاب سبحان العزيز الوهاب سبحان العزيز الوهاب. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الرقيب الحفيظ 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 سبحان الرقيب الحفيظ. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الخالق المخلوق سبحان الخالق المخلوق سبحان الخالق المخلوق سبحان الخالق المخلوق. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الوكيل الكفيل سبحان الوكيل الكفيل سبحان الوكيل الكفيل سبحان الوكيل الكفيل سبحان الوكيل الكفيل. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان القاضي الحاجات سبحان القاضي الحاجات. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان البرهان السلطان سبحان البرهان السلطان سبحان البرهان السلطان. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن. رب إني لما أنزلت
أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الغني العظيم سبحان الغني العظيم سبحان الغني العظيم سبحان الغني العظيم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان العزيز الغني سبحان العزيز الغني سبحان العزيز الغني. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الشافي الكافي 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 سبحان الشافي الكافي. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان رب العالمين سبحان رب العالمين سبحان رب العالمين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الخالق الرازق سبحان الخالق الرازق سبحان الخالق الرازق. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان العزيز الوهاب سبحان العزيز الوهاب سبحان العزيز الوهاب. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الرقيب الحفيظ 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 سبحان الرقيب الحفيظ. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الخالق المخلوق سبحان الخالق المخلوق سبحان الخالق المخلوق سبحان الخالق المخلوق. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الوكيل الكفيل سبحان الوكيل الكفيل سبحان الوكيل الكفيل سبحان الوكيل الكفيل سبحان الوكيل الكفيل. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان القاضي الحاجات سبحان القاضي الحاجات. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان البرهان السلطان سبحان البرهان السلطان سبحان البرهان السلطان. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الغني العظيم سبحان الغني العظيم سبحان الغني العظيم سبحان الغني العظيم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان العزيز الغني سبحان العزيز الغني سبحان العزيز الغني. رب إني لما أنزلت
إلي من خير فقير. سبحان الشافي الكافي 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 سبحان الشافي الكافي. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان رب العالمين سبحان رب العالمين سبحان رب العالمين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الخالق الرازق سبحان الخالق الرازق سبحان الخالق الرازق. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان العزيز الوهاب سبحان العزيز الوهاب سبحان العزيز الوهاب. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الرقيب الحفيظ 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 سبحان الرقيب الحفيظ. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الخالق المخلوق سبحان الخالق المخلوق سبحان الخالق المخلوق سبحان الخالق المخلوق. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الوكيل الكفيل سبحان الوكيل الكفيل سبحان الوكيل الكفيل سبحان الوكيل الكفيل سبحان الوكيل الكفيل. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان القاضي الحاجات سبحان القاضي الحاجات. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان البرهان السلطان سبحان البرهان السلطان سبحان البرهان السلطان. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الغني العظيم سبحان الغني العظيم سبحان الغني العظيم سبحان الغني العظيم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان العزيز الغني سبحان العزيز الغني سبحان العزيز الغني. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الشافي الكافي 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 سبحان الشافي الكافي. رب إني لما أنزلت
أنزلت إلي من خير فقير. سبحان رب العالمين سبحان رب العالمين سبحان رب العالمين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الخالق الرازق سبحان الخالق الرازق سبحان الخالق الرازق. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان العزيز الوهاب سبحان العزيز الوهاب سبحان العزيز الوهاب. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الرقيب الحفيظ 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 سبحان الرقيب الحفيظ. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الخالق المخلوق سبحان الخالق المخلوق سبحان الخالق المخلوق سبحان الخالق المخلوق. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الوكيل الكفيل سبحان الوكيل الكفيل سبحان الوكيل الكفيل سبحان الوكيل الكفيل سبحان الوكيل الكفيل. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان القاضي الحاجات سبحان القاضي الحاجات. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان البرهان السلطان سبحان البرهان السلطان سبحان البرهان السلطان. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك.